هسه راح اخلي بصل اللي مقطعته ناعم. اخلي بهارات صحيحة عبارة عن ورق غار، دارسين، فلفل وهيل، اقلبهم شوية حتى ينطون نكهة. اضيف للبصل بهارات ثانية. هسه بهارات المطحونة عبارة عن كركم، فلفل اسود، هاي بهارات مالت السمك. اقلبهم ويا البصل. راح اضيف عليهم هنا عندي كرفس وشبنت، ترمتهم ناعم، واقلبهم شوية. راح اضيف التمن عليهم، انا منقعته وغاسلته. خلي ملح كمية، ارجع اقلبهم سوية. راح اضيف مي لحد ما يغطي التمن. ما التمن عندي يستوي، عندي السمك انا مغسلته ومقطعته. راح اخلي عليه البهارات، هم بهارات السمك، كركم، ملح، وابدي اتبل السمك بهذه الخلطة من كل الجوانب. تشوفون هيجي خليه اياه حتى اقليه. صار عندي جاهز، راح اقليه. شي صار عندنا جاهز. شوفوا ما شاء الله التمن ريحته تجنن. راح اخلي عليه اول شي هاي الخلطة اللي انا سويتها، خليني اشوفكم اياها. عبارة عن بصل وكشمش، وحطيت هم يعني نفس الخلطة مال التمن، حطيت لها شبنت وكرفس، بس ضفت لها نومي بصرة على مود تعطينا نكهة. راح نخليها هنا على التمن. دور السمك مالتنا اللي قليناه راح نجيبه ونحطه على التمن بهذا الشكل. ما شاء الله